السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم طريقه التركيب ديال الكاميرا ديالنا صقر كيف ما كتشوفوا معنا هنايا. نبداو باول حاجة، هي كيجيكم معها كتيب التعليمات ديالها ديال التركيب اللي كيكون فيه كاع المعلومات اللي غادي يخصوكم، وبما فيه حتى ال QR ديال l'application ديال الكاميرا وكل شيء. المهم هذا ما غاديش نحتاجوه في الصراحة في هذا الفيديو هذا، حتى حنا غادي نوريكم كيفاش تركبوها في الفيديو. كيجيو معاها كاع المعدات اللي غادي يخصوها، من فيسات، من les supports ديالها بهاد اللعيبة هادي حتى هي، وكيجي معاها حتى السيبو واللي فيه حتى الطورنوفيس ميريكان اللي كتركب به هادوك الفيسات ديالك. وكيجيو مع bien sûr حتى هاد الفيسات ديال تركاب في الحيط وكلشي، ولكن هادو ما عندنا ما نديرو بهم الصراحة في الفيديو اليوم. على بركة الله. donc دابا اول حاجة غادي نركبوها ان شاء الله هي la batterie ديالها اللي هي هادي، وزعما ما تجيكم صعيبة، راه ساهله في التركيب، ما غاديش تاخذ لكم ان شاء الله حتى 5 دقائق باش غادي تركبوها كاملة. المهم غادي نحيدو هاد ال vis هذا هو الاول هذا باش نركبو ال batterie ديالها. خاصنا نركبو هاد ال support هي الاولى هنايا، هي فين كيجي موراها ال batterie. donc هاد ال support هادي كيجيو معاها الفيسات ديالها، ها هما هادو. كما قلنا لكم غادي نركبوا دابا ال support ديالها الاولى اللي كيشد فيها ال batterie ان شاء الله. donc كنحطوها هنايا، وحيتاش هادي هنايا طالعه ما يمكنش دوز صبعك وسطها باش توصل ال vis، ديري لك هادي هاد الملقط ولا شنو كيسميوه، كتشد به بحال هكا ال vis ديالك، كتحاول تخشيه هنا نيشان، شتيه كتشد هكا صافي. après كتجي كتحطها نيشان في البلاصة ديالها بحال هكا. donc راك تكون ديك الساعة précise، وكتزير عادي. سمحوا لي تفوتات على صافي. une fois كتركب كتزيرها مزيان. صافي كيركب هذا، كتجيب ال vis الاخر حتى هو هذا بلا ما نستعملو فيه داك الملقط، حيت راه déjà خارج و ساهل زعما نوصلو ليه غير بيدينا. صافي ضروري ما تزير مزيان باش ما يتحركش، وما تدورش بزاف باش ما يتفراسك ال vis عاوتاني في نفس الوقت. donc دابا هاد ال support هادي ركبات، موراها كنجيبو ال batterie اللي تيكون على هاد الشكل هذا، وفيه هاد النويف هذا هو اللي كيتخشى هنايا بالجنب بحال هكا. المهم ندورو لكم كاميرا باش تشوفوا مزيان، كيتخشى بحال هكا بالجنب. المهم الكاميرا ما تخافوش عليها، راه كاملة حديد، donc قاصحة، ما كتجرح ما كتخدش ما كطرى لها حتى شي حاجة، فهمتي؟ كاملة حديد، كاملة مفورجيه مزيان. هذه كناخذوا ليها ال vis ديالها، ال vis اللي كيجي على هكا، كيجي فيه vis وكيدور بالسيبو، وكيجي من التحت clou باش كتزير به من الجهة الاخرى. donc كتخشي ال vis ديالك بحال هكا، وغادي نقلبو هنايا باش نوريوكم كيفاش كدار. كتجي بحال هكا، ها هو كيبان لينا ال vis هنايا، كندورو ليه ال clou ديالو صافي، وكنفيكسيوها بشي حاجة من الجهة الاخرى، وكنزيرو ال clou ديالنا عادي. وهنا كتكون ركبات لينا الكاميرا تقريبا كاملة. هنا دابا حاليا مبقاوش لينا خطوات بزاف باش اننا نكملوا التركاب ديال الكاميرا. كيف ما كتشوفوا راه ال batterie ديالها ركب. الخطوة الاخرى اللي بقات لينا هي غادي نركبوا ال support ديال الطاقة ديال اللوحات ديال الطاقة الشمسية اللي هما هادو، كيجيونا كالتالي، كيجيو بحال هكا و en même temps بحال هكا. وطريقه التركاب ديالهم حتى هما راها ساهله. بالنسبة للطريقة ديال التركيب ديال اللوحات الشمسية راه حتى هي ساهله بزاف. كتجيب هاد ال support هي الاولى. المهم انا غادي نشرح لكم بعدا من الاول عاد باش غادي نركبوا قدامكم ان شاء الله. بالنسبة لهادي هي اللي كتجي هنايا وكيركبوا فيها هاد الفيسات هادو ديالها بربعه، وهاد الجوج هادو كيركبوا هنا. هاد الجوج هادو هما الاولين غادي تبداو بهم، علاش؟ حيت كتجيبهم كتركبهم بحال هكا هنايا، وكتركب فيهم ال support ديالهم بحال هكا. عاد باش كتحط هذه هنا وكتزيرها بالفيسات ديالها، d'accord. donc دابا غادي نركبوا معكم ان شاء الله هادو، عاد باش ديك الساعة نكملوا. غادي نركبوا دابا ان شاء الله هذه هي الاولى، ها هي راه حتى هي ساهله بزاف، كتجيب الفيسات مع بعضياتهم بحال هكا، كتجيب لها هاد الفيسات ديالها راه طوال شوية ماشي بحال الاخرين، كتزير راه غير بيدك تقدر تزيرها، donc تقدر ما تحتاجش كاع ال suppôt، ولكن ضروري ما تزير بال suppôt ديالها باش كتضمن ديك 100% انها راكبه مزيان. هذا راه تزير صافي، وكتجي كتقاد هادو مزيان وكتحط ال support ديالك بحال هكا. حنا غادي نزيروها على هاد الطريقة هادي، سمحوا لينا. على هاد الطريقة كتحطوا ليها الفيسات ديالها هنا بحال هكا كاملين في خطره. وكتاخد ال suppôt اللي عاطينك اللي كيكون فيه حتى الطورنوفيس ميريكان في نفس الوقت، وكتزير به الفيسات ديالك. نزير واحد اخر من هنا باش ما يركبش لينا عوج ولا شي حاجة. ما نزيروهمش بزاف باش ما يتفراوش لينا لداخل ولا شي حاجة. وهنا كنكونوا سالينا التركاب ديال اللوحات ديال الطاقة الشمسية. بالنسبة لكيفاش كتخليو هاد اللوحات يخدموا مع الكاميرا، حتى هي راه الطريقة سهلة. كتاخذ هاد les câbles هادو هكا كتركبهم مع هذا، كتركبهم مزيان، كتخشي بحال هكا وكتزير بهادي، وضروري ما تزير مزيان، ضروري ما تزير مزيان باش ما يتنصلوا لك لا بارد لا بالشاله حتى شي حاجة. المهم راه الكاميرات راهم ضد الماء، ضد الريح، ضد اي حاجة، فهمتي، كيسيبورتيو كاع هداك الشيء كامل. كتركبهم بحال هكا وكتجر هادي هي باش كتزير، هادي اللي كتفيكسي بها مزيان. هادو هما اللي كيوصلوا لينا، واحد فيهم كيوصل لينا الطاقة باش كيشارجي ال batterie، وهاد الاخر اللي كيركب معاه هنايا واحد كنركبو في الكاميرا باش هو من ال batterie كيشارجي الكاميرا. donc هاد ال batterie، هاد الكحل هذا اللي كيكون لاصق باللوحات الشمسية كنركبوه في هاد الجهة البيضاء ديال ال batterie، في الجهة البيضاء كتخشي مزيان بحال هكا وكتزير عاوتاني بهادي. donc دابا هنا الطاقة كتمشي من اللوحات كتمشي لل batterie كتشارجيه. باش اننا نستافدوا من هاد الطاقة اللي دازت لل batterie مع الكاميرا، كنركبوا هاد الكابل اللي كيكون في ال batterie كنركبوه مع الكابل اللي كاين في الكاميرا بحال هكا. وراه طريقه التركيب ديالو حتى هو ساهله، ها انتم كيف ما كتشوفوا معنا هنايا غادي نوريكم. كاين هاد الحلة هادي، هاد السنينه هادي كتجيبها مع السنة اللي كاينه في الكابل ديال الكاميرا، ها هي هنا، كتحاول دير لها بحال هكا وكتخشي وكتزير، كتزير ديك الساعة بهادي. وهنا كنكونوا سالينا التركيب ديال الكاميرا بكاع داكشي اللي ناقص فيها، من batterie، من support، من اللوحات ديال الطاقة الشمسية، وهنا كنكونوا سالينا. اما بالنسبة للتركيب ديال الكاميرا في الحيط كيفاش كتركب، حتى هي راه ساهله بزاف، راه عطينا هما كلشي وموفرينو لينا، donc ما تحتاج تشري لا support لا حتى شي حاجة زايدة. كتاخذ هاد ال support اللي عندك اللي فيه الطورنوفيس، كتحل هاد ال vis هذا اللي هنايا، كتحلو مزيان، كتجبد هاد البلاكه الصفر هاد ال métal هذا، كتركبها في الحيط، ومن بعد عاد باش كتشد الكاميرا كتلصقها نيشان. راه كيكونوا عاطينك معاها الفيسات ديالها، عاطينك البيزاغرات، عاطينك كلشي، والسيبوره ديال وهاد طاقة اللوحات ديال الطاقة الشمسية راه كيتفيكساو نيشان مع الحيط بهادي، كدير لهم حفرات في الحيط وكتركبهم. وهنا كنكونوا سالينا التركيب ديال الكاميرا ديالنا الصقر ديال بروميسل، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة اللي غادي يكون فيها شرح على كاميرات الاخرين اللي عندنا مازال، ومرحبا بكم.